اهلا وسهلا ومرحبا بكم. الفيديو ديال اليوم مختلف على باقي الفيديوهات اللي درنا في الصفحة. اليوم غادي نهضروا على السيد كبير في عيون المغاربة اللي هو السيد فوزي القجع. فوزي القجع تزاد 23 يونيو 1970، هو مسؤول حكومي ومسير رياضي وسياسي مغربي ذو كفاءة عالية، وهذا الشيء ما كيعجبش الجيران ديالنا حيت السيد خدام في صمت والانجازات ديالو كتهضر عليه. اشتغل في عدة مناصب رافعة وطنيا قاريا وحتى دوليا، وحاليا السيد فوزي القجع يشتغل منصب رئيس الجامعة الملكية لكرة القدم من 2013 لدابا 2024. السيد فوزي القجع هو كذلك عضو اللجان التنفيذية للاتحاد الإفريقي منذ 2017 وكيمثل شمال إفريقيا، وهو رئيس لجنة المالية وتدبير الأجور. السيد فوزي القجع هو كذلك عضو اللجنة التنفيذية في الاتحاد الإفريقي لكرة القدم من 2021. السيد فوزي القجع هو كذلك عضو في الاتحاد الدولي فيفا من 2021. السيد كيبين الانجازات ديالو وما كيهضرش بزاف، وكيف ما شفنا الانجاز ديال المنتخب الوطني المغربي اللي وصل رابع عالميا في كاس العالم، وهذا الشيء ما جاش عن العبث وانما جاء من بعد الخدمة اللي دار على راسها السيد فوزي القجع. شكرا لكم على المتابعة، ولا تنسوا دعمنا والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.